صوت المطر يتساقط بغزارة، وضوء مصباح خافت يضيء شارعا مظلما. الليل صامت إلا من صوت المطر. شاب يركض، رسالة مطوية في يده، قلبه يدق بسرعة، أنفاسه متقطعة من الخوف والتوتر. يتوقف فجأة عند باب، يتردد لثوان، ينظر حوله وكأن الذكريات تطارده، ثم يفتح الرسالة، يقرأ: حتى لو لم أعد هنا، قلبي معك دائما. يبتسم بحزن، دمعة تنزل على خده. يتنهد بعمق، يطوي الرسالة ويضعها في جيبه، ثم يمشي تحت المطر. خطواته بطيئة مثقلة بالشوق، كأن الحب لا يموت رغم الغياب.